L'aquaculture, c'est un domaine stratégique pour le Maroc. L'aquaculture fait deux grandes classes. Il y a la classe de l'eau douce et la classe de l'eau salée ou la saumâtre ou le ماء البحر. Donc, حنا هنا في هذه الاكتيفيتي اللي كنهضروا عليها اليوم هي الاكتيفيتي ديال تربيه الاسماك البحريه. مي هذا القطاع فيه حتى تربيه الاسماك، فيه تربيه الاسماك البحريه وفيه تربيه الصدفيات او لي كوكياج، وكاين التربيه ديال لي زالغ اللي هو الاعشاب البحريه. L'objectif qui a été tracé par la stratégie Aliotis soit produire 200 000 tonnes à l'horizon 2020. On n'en arrive pas encore. كنظن بلي غاديين في الطريق الصحيح. Après il faut accélérer. دابا عندنا la concurrence étrangère, كاين بزاف ديال لي contraintes. Et c'est une activité اللي كنشوفوا بلي elle peut être une réponse la surexploitation de la mer. Aujourd'hui كنشوفوا بلي ما كاينش الثروه السمكيه بدات كتناقص، دونك ضروري خصنا حلول. بالنسبه للميديتيراني كاينين حنا هنا في المضيق اللي كنديروا لي بواسون. ا سو جور نو سوم لي سول انكور كي سون اوبيراسيونيل، رغم انه كانوا شركات كانت ماروس في الناظور على ليبوك، كان دورالو، كانت لاسام. دونك سي دي زاكتيفيتي اللي ما بقاوش. اليوم كاينين بوحدنا في الاسماك. في ليمول كاين تعاونيات ديال كالايريس، وكاين تعاونيه اخرى عاد تخلقات بالدعم ديال لاندا. وبي كاينه اون اكتيفيتي ديال لي زالغ في مارشيكا. كنظن ان هذا التوجه مزيان ديال التعاونيات باش اننا نانتيغريو لي بيشور ونديفلوبيو هاد لاكتيفيتي بتيتا بتي. وفي جميع الحالات ضروري خصها ديفلوبا، لحقاش ان سيرتان مومون ما غاديش يبقى الحوت في البحر. دونك واحد الوقيته حنا جايين ليها. في قانون المالية 2018 كانوا مجهودات ما نقولوش هينه، كانوا مجهودات كبيره. لا تي في اللي ما بقاتش على لي زانترون، على لي زالفان، على لاليمون. سي تري امبورطون بالنسبه للاكتيفيتي، ولكن باقي خاص بزاف الحاجات بالنسبه لي كونترانت. لحقاش ما نساوش بان عندنا دي كونكورون اترونجي. كاينه دابا لا غريس ولا تونيزي كيستافدوا من الدعم المباشر. عندهم هادشي اللي درنا في 2018 داروه بشحال هذا. اليوم كيجيبوا البرودوي ديالهم للسوق المغربي وكيتباع موان شير كو البرودوي ناسيونال. دابا il faut soutenir l'activité nationale ou la production nationale. فيها بزاف المنافع للجميع. احنا في المغرب ما عندناش كلوزري، دونك ما عندناش البواسون لي زالفان. البواسون الصغير ما كيتنتجش في المغرب، مضطرين اننا امبورتيو هاد البواسون، وهو الاساس، هو باش كتبدا لو سيكل ديالك. لاليمون مازال ما كايناش اون اندستري دو لاليمون في المغرب، مع اننا كنتجو كوميم لا فارين دو بواسون اللي حنا من المصدرين ديال لا فارين دو بواسون. ولاليمون بور بواسون مكون اساسا من لا فارين دو بواسون. علاش لا فارين ديالنا تمشي على برا باش تصاوب وترجع لينا كوم اليمون، كنخلصوا عليه الترونسبور، كنخلصوا بطماط. دونك بالنسبه لينا لي كلوزري في المغرب سي اون دوموند urgente si on veut développer l'activité. Une industrie de l'aliment, il faut l'installer. Aujourd'hui كاينين mesure اللي دارت في la loi de finance ديال 2,5% بالنسبه لي droits d'importation pour 6 ans. Mais après 6 ans, qu'est-ce qui pourrait se passer?
الإكراه ديال الأساسي بالنسبة ليا كعضو في الغرفة كي يعني إلا جا غدا واحد المستثمر بغا يبدا عنده الإشكال ديال الملك العام البحري. لي زيسباس اون مير دابا لي بلون داميناجمون اللي دارت لاندا il nous aide ولكن كنبقاو في الاتجاه ديال الملك العام البحري اتير. نتوما شفتوا بلي ضروري خاص اون انستالاسيون اتير. دابا كاع لي بور واش فيهم دي انستالاسيون واش فيهم دي لوكو qu'on peut attribuer pour cette activité, ça c'est une urgence. Et puis qu'il y a le problème encore de l'équipement et le ministère de la pêche qui sont محلول مع بعضياتهم ويخليو لنا une seule concession qu'on doit payer, une seule taxe qu'on doit payer. ما يمكنناش نخلصوا جوج ديال لي taxes, ça c'est une aberration encore. Et puis qu'il y a les problèmes de financement. Aujourd'hui, c'est l'actionnaire qui débourse tout, même les garanties, les crédits bancaires ou كلشي, c'est lui qui débourse tout, alors que c'est une activité capitalistique, c'est une activité اللي كتحتاج بزاف الفلوس لحقاش فيها un cycle long. ضروري خصها un fond de roulement, donc le fond de roulement il faut le financer et on ne peut pas demander tout à l'actionnaire, donc à un certain moment il faut que les banques soient à niveau, il y a la CCG qui doit faire un effort également, les fonds de garantie. Et puis qu'il y a l'assurance cheptel, l'assurance les pertes في البحر, les tempêtes, المشاكل اللي كاينين, c'est une activité اللي فيها des risques. بالنسبة لي concurrents ديالنا la Grèce, la Tunisie aujourd'hui, la Turquie, c'est des gens qui aident l'État et partie prenante le risque, كتاخذ une partie du risque. Aujourd'hui في المغرب c'est pas le cas, donc heureusement que العام on bénéficie quand même d'une assurance cheptel. Avant c'était pas le cas et c'était justement des problèmes بالنسبة للactivité. Donc إلا بغينا نفهموا علاش ما ديفلوباتش, كاينين إكراهات اللي اليوم عاد تحلات من بارتي فيهم اللي هي الفيسكال, ولكن باقيين كروند بارتي اللي خص تضافر الجهود الجميع باش نقدروا نزيدوا بها القدام.